ديال هذا الصباح اللي هو اعتقال منعم بسبب الشكاية اللي دارها اسامة رجل ناديه. فمن بعد هذوك التراشقات اللي كانت ما بين ناديه والبدويه ورجاء ومنعم، ناض اسامة لانه تقاس في الشرف ديالو، دار شكاية بمنعم وبرجاء والبدويه. كانت عندهم تقديم في هذا الصباح في مدينة فاس على ضوء هذيك الشكاية اللي دار اسامة، فقرر وكيل الملك اعتقال منعم رجل رجاء ومتابعة رجاء والبدويه في حاله سراح. هذا كيف ما سمعتوا، هذا هو الحكم اللي صدر اليوم في حق منعم ومرته ونسيبته. هذه غير في الدعوة اللي قدمها هذا أسامة. أما القضية ديال داك الكلام النابي وداك الشيء اللي داروه، داك الكلام النابي والفاسد واللايفات والسعاية وداك باقي داك الشكاية اللي كانت حطتها أستاذة سميرة البقالي، الملف كله عند وكيل الملك. طلبوا منا، سمعت بانهم طلبوا منها تليفون من البدوية باش يديروا لي التفريغات. ناضت هي قالت للراجل اعطيني التليفون ديالك، ما بغاش يعطيها التليفون ديالو، قال باغا تغرقيني. اش مشات دات داك التليفون اللي ما فيه لا والو. عرفتي التليفون الاول بحال نوكيا كنقولوا ليه، كيقولوا ليه هما الصابونه، مسمينو الصابونه. ملي داو قال لها واش جاية كضحكي علينا؟ يعني السيدة عارفه راسها ملي غادي يديروا التفريغات في داك التليفون ديالها غادي يلقاو كوارث، غادي يلقاو. سمعت على ما كنظن بانهم بعض الهضرة خارجه ولا بعض التنقنيقات بان اكثر هاد المشاكل وهاد السبان والمعيار اللي كان بينه وبين بناتها كانوا غير افلام دايرينهم بيناتهم. وسمعوا مكالمات من منعم كيعيط على نسيبتو اللي هي البدوية اشنو تقول واش بدا وقتاش يبداو. داكشي راه خطير خطير. الله يعز القضاء وحق الله العظيم، الله يعز القضاء. لكم السيدة لاله البدوية هزت الرحال ديالها مشات للدار البيضاء قاصده جمعية ديال الاستاذة سميرة البقالي. اش مشات دير الله اعلم. المهم اللي مشات هذاك استقبلتها واستقبلوها ودخلوها لانهم ما سادينش هما الباب. هذيك خطره فاش مشات وقالت لك بركت تما مع تقريبا شي شحال وهي كتمشي وتجي شي 5 سوايع يمكن. هي راه قالت لها تسناي، كانت عندهم شي وزيره ولا ما شي سفيره. المهم كان عندهم الوقت ما كانش مسالين، كانوا مشغولين وكانوا عندهم ضيوف، ما دخلوهاش. قالوا لا تسناي، هي ما تسناش، قالت طاح على الليل رجعت لدارها. ما علينا، في داك الوقت قالت لهم راه ما بغاوش يستقبلوني. ماش مشات دير؟ مشات غترفع شكاية بواحد الجمعاوي اللي اتهمها بانها قالت ليه قال ليه اتهماتو بانه حرشها وقال لها سيري دعيهم على استاذه سميرة البقالي والمحامين وكل داك اللي في الجمعية كلهم والمنابر كلها والصحفيين كلهم، سيري دعيهم. الله اعلم. دوما ما حطيت شكاية به. وفي نفس الوقت استقبلوها ودخلوها وضيفوها هي وبنتها مريم والبنية الصغيرة اللي يلا تزادت. مني مشات السيدة ناض كلشي كيزلزل في المواقع، قالوا شنو صافي البدوية تنازلوا على القضية ديالها، يعني راه ولات حره، راه مشات طلبتهم ورغبتهم كيف العادة عارفين البدوية. صافي راه الجمعية تنازلت على هاد الشكاية. سمعوا اش غتقول المعنية بالامر اللي حاطين عليها هاد الهضورات، سمعوا اش غتقول. انت كتسولي انا كنسول بحالي بحالك، ما كلشي نعس وفاق على هذا الخبر، ما بقاش دار التنازل، الله اعلم الا هو داروا شي تنازل، الله اعلم. فيما يخص الجمعية او مدام بقالي، ما عمرها مدام بقالي دارت شي شكاية او تقرير حطاتو نزلت عليه، هذا في التاريخ ديال الجمعية. وماشي هذا الملف ديال البدوية اللي غادي يكون بوحدو اللي غنديرو فيه حنا التنازل ابدا. ومرارا وتكرارا تنقول لك ما عمر الجمعية كتنازل. على حق ديال شي واحد. سمعتو من استاذه البقالي، قالت لها مستحيل، عمرنا مستحيل نتنازلوا على شي قضية وصلتنا. حنا دابا راه وصلنا، دينا هادشي كله في يد الوكيل الملك، هو اللي غادي ينصف، هو اللي غادي يعدل، هو اللي بيدو القرار ديال هاد الشكايات. خليكم معايا تصنتوا علاش غدير التنازل، علاش قالت لك حنا ما في حقناش ما عندناش الحق نتنازلوا. حنا شنو درنا؟ حنا وصلنا واحد الخبر، وصلنا واحد الشكاية وتقرير حطيناه سيد وكيل الملك والنيابه العامة، ها شنو جانا ها شنو جانا. لما غنديروا التنازل؟ درتنا حنا شي حاجة حنا مش غنتنازلوا عليها؟ ما درتنا حتى حاجة حنايا، دارت المجتمع، دارت الاسر، دارت راسها. حنا ما القاضي غادي يقول الكلمة ديالته في الموضوع. ربي يحمك وانت يحميني، سمحي لي ونعاود بربعه رجلين وكيزلق. انا كنطلب الاعتذار من المغاربة كاملين. كيف كنعتذر خارج الوطن وداخل الوطن الا قلت شي كلمة ما عجبتهمش ولا زلقت شي زلقات. الدواء والسكر والامراض والراس ما هانيش وتيفتزوك باش ترضي. كنطلب الاعتذار من المغاربة، وهاد الحاجات اللي غيديوني باش يشكيو بيا الناس، وهاد الكلام اللي غنصدق به باش يديني حتى السجن. انا مرا مسنة وكبيره خدامه على وليدات كيقراو. انا نعاهد المغاربة الطرب اللي ما نبغوش عمري ما ندير يدي فيه، والسب والقذف عمره ما يكون في قناتي. انا كنعاهد اي مغربي الا عاودتها بالسهل باش يوليو يديروا بيا شكايات. انا ما كنبغيش الحبس حتى لحد، الله يستر والله يلطف. السيد مجار بالحبس ماشي ليه في ايام كورونا بسبب فمها، وملي دخلت في ايام كورونا خرجت وقالت لهم راني ما كنتش في الحبس، كنت كنقرا، راني خرجت بشهادتي. وملي سولوها شحال كتدخري، قالت لهم على حساب، كاين الشهر اللي كندخل فيه 4، قال لي لا شحال، المليون، 3 المليون، 4، 5. هذاك قالت لي داك الشهرين اللي دوزتها في الحبس ملي خرجت لقيت 10 المليون. بغيت غنسولك على من كتحومي؟ وفي هذيك الفترة قلتي لا باقا نعاود ديروا فيا اللي بغيتو، خرجتي غير تمردتي وكتقولي انا كنرد على الناس اللي كتعايرني، كيستبزوك، ما قالت لك كيفزوك، كيستفزوها زعما. هي دابا جات بين المطرقة والسندان، وجات باكا باغا تعتذر وطلبت السماحة من استاذه سميرة البقالي، طالبه التنازل، ما كرهتش تاخذ التنازل وتمشي، ولكن راه مستحيل يديروا لك التنازل، لانهم هما كان عليهم التبليغ، بلغوا هذيك الجمعية حالا بيبانها لاي وحده محتاجاهم، تي تبقى ديما غادا عندهم راه غيحلوا لك الباب، هذيك راه هي خدمتهم. حنا باغيين من هاد القنوات الصرف الصحي اللي شي تيضرب في شي، اللي نشرتوا لينا التفاهات وانتي منهم على راسهم، انتي نشرتي العقوق بسببك انتي العقوق، السخط، ضرب في الوالدين، ضرب في الخوت، ضرب في الخواتات بالمعيور. عندك قاموس ديالك ما خليتي مع من تعايرتي، سوا جبدك سوا ما جبدكش، وكنتو كتراشقوا بيناتكم. انا ما كنقولش انت كنتي تعايري الاخرين ديال يد فوق يد، ولكن كاينين وحدين اخرين عايرتيهم وضربتي فيهم وما خليتي ما قلتي فيهم. وكاين قنوات مجرد بعدو منك ملي عرفوك على حقيقتك ما بغاوش يبقاو معاك. كيقول لك المثل قطع الاعناق ولا قطع الارزاق، اللي تي كتقول لهم انا ديك القناة اللي كنعيش بها هي اللي كنوكل بها، هي اللي كنشرب بها، هي اللي كندير بها. انت ما كنتيش عايشه بالقناة من زمان، كنتي في الفقر، كنتي بدويه طبيعية، كنتي عفوية وساذجه، والناس تعاطفت معاك، وانا منهم. ما كنتش كندعمك المادة، ولكن كنت كنتفرج فيك. كورونا كل حاله فمي فيك، كيعجبني داكشي اللي كديري. حليت القناة فتحتها على قبلك انت باش نتفرج فيك، بما ان كورونا الناس طلعت في ايام كورونا وكانت شي حوايج زوينين دازوا في كورونا ويمكن لي نعمروا بهم فيديوهات ونحطوهم، لكن ما كانش عندنا داك الوعي، ما كناش محتاجين المادة، كان كلشي موجود الحمد لله على اي حال. ودابا با كتربيو على من فيه. شتي قناتك بلا ما تبقى تقولي انا قلت ولا درت. كيف نتيا غادي يديروا التفريغات وغادي يديروا الخبرة على الهاتف ديالك والخبرة على الهواتف ديالكم كلكم، لا انتي ولا تريكتك ومن يدور معك في فلك واحد، راه كارثة. راه على طلعوا داكشي، واخا نتوما المشكلة قال لك واخا تحذفوا واخا تمحيو واخا تحرقوا تليفونكم واخا ديروا اللي درتو، غير بالنمره كيتجبد كلشي، غير بالنمره كيتجبد كلشي. كل ما كان في راسك الدغل يا لالاهم بدويه، ملي قالوك جيبي التليفون علاش بديتي تحومي؟ ارا تليفونك يا حميد. وملي اخر مطاف ديتي التليفون ديال الصابونه اللي موج ديالك وعاقبك، قالك ما نديرش ما نخافش. مادام كتعترفي كيف ما قالت الاستاذ سمير البقالي، اعترفت بان داكشي بزاف، اعترفتي بانك زلقتي، ولكن راه اللي غادي ما خفيه كان اعظم. عرفتي يديروا التفريغات ديال الحراش بيناتكم وديال التليفونات اللي كتسروا مع بيناتكم. انا غنعيط ليك وكتقطعي من الصوت في اللايفات باش تكلمي مع هادوك اللي كيدعموك. وحنا من الاخر حنا باغيين هاد القنوات الصرف الصحي zéro عاطفة واغلاق القنوات ديالهم. اغلاق القنوات ديالهم خلاه واحد الاستاذ ولا ما عرفت شكون هو، ما عرفت شكون اللي خلاهم بصفة نهائية ما يشوفوش كمامرهم على اليوتيوب. سيروا ديروا، عطاكم من فرص، خلاو لكم المجالات فين تراجعوا على هادشي كله. من زمان هما كيتشكاو منك ومن تريكتك وداك الشيء اللي داز مع امك مع خواتاتك مع نساب ولادك مع بناتك، كوارث كوارث درتيها، ومع اللي كانوا معاك. كدعمي ب20,000 ريال الشهر، كدعمي بالماكله، اي حاجة شفتوها كتبان في قالوا كيعاودوا. انا بلا ما نزيد، اللي خلاو ربي كبير سبحانه وتعالى، كانت مكتبه على شي حاجة راه غدوز. المهم حنايا مع اغلاق القنوات الصرف الصحي اللي كيسوقوا لينا السمعة ديال المغاربة، اللي كيسوقوا لينا السيرة ديالتنا، اللي كلشي ولا داير هاد سيرتنا مسكه في حلقة وكيندغ فيها. المغاربة ملي بدا المغرب ديالنا يبان ويبان النور ان شاء الله، ولا كلشي على الالسن، كلشي مازال كيتقاد ومازال غادي يطلع. يجيو الاوباش النابتين اللي ما لهم لا، ما غنقولش لكم ما عندكمش اصل، مأصلين، ولكن ما راعيتوش لاصلكم. نتيا راس الحربة، نتي اللي منك بزاف الحوايج. لو كنتي مربيه بناتك اكيد غادي يكونوا مربين، لو كنتي مخلقة اكيد بناتك غادي يكونوا مخلقين. شوفوا غير الناس دابا شحال تاع الفيديوهات حطوا عليكم وجبدوا، كاين اللي جبدين شي فيديوهات نتوما بحيتوهم. انتي كتخرجي كتقول انا ما كنضرب حتى في حد، انا ما كنقدرش نقول شي كلام خايب قدام نسيبي. تم حطوا فيديو كتقولي فيه الكوارث، هنا فيديو كتقولي انا مريضه ما قاداش نوض، ما كاين باش كتبكي وتغوتي وتقولي واحد ما 3000 ما كافيانيش وحرام، وتغوتي وتمرغي. اللي كتلومي شي وحدين اخرين كتقولوا كيسعاو في اللايفات، وانتي اللي علمتيهم السعايه، منك تعلموا. انا مش عليكم، خلاوه قالك يقول مثلا علي وعلى اعدائي. اي نصاب، اي كذاب، اي سعاي، اي شكاي، اي واحد كيلوث مسامع الناشئة وكيسوق الفكر، وخلاو الوليدات ما باغينش يقراو، بالاخص المراهقين، بالاخص اللي قراو وعندهم شواهد وما خدموش. كيشوفوا هاد المواقع الناس غا باركه دايرة يد فوق يد وكاميرا قدامه فمو ما جابليه، كيدخلوه الملايين، ما كيعرق ما ينشف، ما كيعرق ما ينشف. بحال كنتي من نهار حليتي هاد القناة عمر ديك حمضمض ديالك ما شفناه كيخدم، كيمشي يتقدى وكيجيب صافي. كتدخل لكم فلوس تفرعنتم. ويا ريت تدخلوا عندي واحد الفيديو حطيته، لو درتي داكشي اللي قلتو انا في الفيديو مش تقولوا لك استاذه بقالي ولا ايا كان عليك ديري من راسك، مش تقولي حتى لدابا وتقولي لا بقيت نحط ما تسامحونيش ديك الساعة ديروا فيا اللي بغيتي. مازال كترجع وكتطلب المسامحة. قلتي بانك خاصك طبيب نفساني، حالوك ملي دخلت الجمعية غدوزو عند طبيب نفساني، ولكن باقي هذاك الشيء النتيجة باش تبان باقا حتى هي غتحط في ملف. كان دارتها قبل منك هيام ستار، كان دارتها بان ذاك كدعي بانها مجنونة ومسطيه، اللي مجنون ومسطي عاقل على حوايجو، اللي مجنون ومسطي كيدخل الملايين، اللي مجنون ومسطي عارف في من عير. لا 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 لا، هادشي كله خاصو يتحد. يحيى القضاء والعز لهاد الجمعية وكل مجموعة، كل اللي في هاد الجمعية، منها أستاذ البقالي والأستاذ صوفي وأستاذ نقولوا لي أستاذ يستاهل يكون أستاذ وكثر، هو يوسف مغاربة نيوز، وهذاك أستاذ عبد الكبير، وأي واحد حاط يده في هاد التنقية وفي هاد الشركة وفي هاد الحملة تاع بونظيف، أي واحد حاط يده ومشارك فيها ومدعم شي في شي ودايرين يدينا مع بعضياتنا، وكنا كنحاربوا التفاهات وكندعموا هاد الحملة تاع بونظيف زيرو عاطفة وإغلاق القنوات صرف صحي، مش القنوات ديال المنتقدة اللي كتنتقد في الحق، اللي باغا هي الحق. اما اللي كيدعموكم كيدعموا التفاهات تما خاصهم المحاسبة. خاصنا نعرفوا شكون هما هادو اللي كيدعموكم، شكون هما اللي كيدعموكم. اكيد ماشي مغاربة، مستحيل يكونوا مغاربة، واخا تكون عندهم جنسية مغربية ما عندهمش الدم ديال المغاربة اللي غادي يضيمهم الحال على الدولة ديالهم وبلادهم باش ينعتوا فيها بالصبع يقولوا يخ كلهم ادم. كيبقى طفل وضحية امه وضحية اللي داه وجابو. اما انتيا ضحيت نفسك، اما ولادك وبناتك وعائلتك وتم الاحفاد ضحايا ديالك انتي، ومنك انتيا خرجوا ديناصورات وخرجوا هيطوكيات اخرين غير عندك، مجرد عندك تيك توك حالته الشوهه، تيك توك فيه الشوهه، السعايب العلالي، قلة الاداب، قلة الترابي، العراء، الكلام النابي، ضرب فيا نضرب فيك، مالنا. المهم هذا هو الفيديو اللي حطيته اليوم، فيه هادشي كله اللي داز هاد النهار.